هل حرب سوريا هي فتنة الشام المذكورة بالأحاديث؟ وشو الأحداث اللي ذكرتها روايات فتنة الشام وتحققت؟ وشو الأحداث المتوقع حدوثها بحسب هاي الروايات؟ مرة جديدة برحب فيكم بالحلقة الثانية من سلسلة مأدبة الرب. تكون فتنة بالشام كأن أولها لعب الصبيان، كلما سكنت من جانب طمت من جانب، فلا تتناهى حتى ينادي مناد من السماء: ألا إن الأمير فلان. شغلة بسيطة، شغلة مثل لعب الأطفال، يعني يعتقد أنه احتواء سهل. هيك كانت البداية، ولكن كل ما كان في محاولة لاحتواء، كل ما اشتعلت بمناطق تانية. في رواية تانية بتقول تطيف بالشام. تطيف مو يعني إنها مثل الطيف، لا، تطيف يعني فعل الطافة، وفعل ماضي يجوز فيه لغة. نقول يطوف مضارع، وبجوز نقول يطيف. فهي بتضل تطوف في أنحاء البلاد. آه، كل ما جرت محاولة احتوائها بمنطقة ترجع تشتغل بمنطقة ثانية. طبعا رح نرجع لموضوع النداء السماوي اللي بآخر الحديث لما نحكي عن قضية الإمام المهدي. يعني هذا موضوع بحاجة لبعض الشرح بالنسبة للنداء السماوي يعني. ثم فتنة الدهيماء لا تدع أحدا من هذه الأمة إلا لطمته لطمة، فإذا قيل انقطعت تمادت، يصبح الرجل فيها مؤمنا ويمسي كافرا، حتى يصير الناس إلى فسطاطين: فسطاط إيمان لا نفاق فيه، وفسطاط نفاق لا إيمان فيه. وفي رواية أخرى: تطيف بالشام وتغشى العراق، وتخبط بالجزيرة بيدها ورجلها، ويشتد فيها البلاء حتى ينكر فيها المعروف ويعرف فيها المنكر، ولا يرقعونها من ناحية إلا تفتقت من ناحية، يصبح الرجل فيها مؤمنا ويمسي كافرا، ولا ينجو منها إلا من دعا كدعاء الغرق في البحر. أول شيء، شو معنى الدهيماء؟ الدهيماء هو وصف لهالفتنة. دهيماء بمعنى المظلمة. الفتنة هاي بيقول أحد التابعين عنا: لا تعد الفتن شيئا حتى تقبل فتنة من الشام وهي العمياء. يعني هي فتنة مظلمة عمياء، الناس فيها بتبطل تشوف، بتبطل تميز بين حق وباطل. الرجل يصبح فيها مؤمنا ويمسي كافرا. في رواية بالتاني حتى بتقول: ويصبح الرجل فيها مؤمنا ويمسي كافرا، ويصبح كافرا ويمسي مؤمنا. هلا قد يكون يعني يختلف من شخص لآخر. يعني ما بعتقد انه يوم هيك ويوم هيك مثلا، اعتقد انه يختلف من شخص لآخر. الفكرة ان فتنة تؤدي بالناس الى ان ترى الحق باطل والباطل حق. حتى في رواية بعد بتقول: ويكذب فيها الصادق ويصدق فيها الكاذب. يعني فتنة تتسبب بهذا النوع من العمى للناس. ليكونن بالشام فتنة تتردد فيها كما تردد الماء في السقاء، تكشف عنكم وأنتم قليل نادمون عن جوع شديد، فيكون ريح الخبز فيها أطيب من ريح المسك. طبعا حديث مؤلم وواقع أشد إيلاما. آه، طبعا يعني الأزمة بسوريا ما بس تسببت من خلال الحرب ومجرياتها وآثارها على الناس بفاقة شديدة ووضع اقتصادي مزري، ولكن كمان الحصار اللي يعني اللي حكينا فيه بالحلقة الماضية، واللي ذكرته كمان الروايات، يعني زاد الطين بلة، ووصل الناس إلى مرحلة فعلا صار في أسى شديد. صار في تمني لو أنه هل اللي صار هذا كله ما صار من بدايته إلى نهايته. ف يعني الرواية واضحة، ما بدها شرح. لا، رح نجي إلى الأحداث
بتفصيل أكثر عن مجريات الأزمة بسوريا بحسب الروايات. إذا أقبلت الرايات السود من المشرق والرايات الصفر من المغرب حتى يلتقوا في سرة الشام فهنالك البلاء، هنالك البلاء. هلا أول شيء بنلاحظ إنه في كثير من الأحاديث اللي عم تحكي عن فتنة الشام هي أحاديث موقوفة عند بعض الصحابة. شو معنى هالكلام؟ يعني الصحابي ما قال صراحة إنه قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كذا وكذا وكذا، ولكن هو عم يحكي فهمه لما سمعه، لأنه أكيد ما عم يتنبأ، يعني هو ما عم يحكي شيء توقعه أو نبوءة يعني من عنده، هو عم يحكي فهمه لما سمعه من رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن فتنة الشام ومجرياتها. غير هيك هلا نحن بدنا نلاحظ هون بهذا الحديث تحديدا وبعض الأحاديث الأخرى اللي بتحكي عن المشرق والمغرب. المشرق والمغرب، أو تحديدا لفظة المغرب، قد يعتقد يعني للوهلة الأولى عند القارئ أنه كلمة المغرب مقصود فيها المغرب العربي أو بلاد المغرب العربي. ما عم نحكي بس عن الجهة يلي لها علاقة بمجريات الحرب بسوريا، ولكن عموما عند العرب قبل الفتوحات الإسلامية كلمة المغرب تطلق على الشام وعلى الأجزاء الغربية من بلاد الشام تحديدا، باعتبار أنه الرقعة الجغرافية اللي كانت فيها العرب كانت في شبه الجزيرة العربية. ما كان فيها عرب بشمال أفريقيا، كان سكان شمال أفريقيا طبعا أمازيغ فقط. ف مو فقط، يعني كان في بعض الشعوب الأخرى مثلا كان في بعض اليهود ما زالوا في المغرب العربي، ولكن طبعا مصريين كذلك. ولكن إجمالا عرب ما كان في بلاد المغرب العربي. بلاد المغرب العربي بالمصطلح الحديث حتى منلاحظ بعض الأحاديث، مثلا في حديث عن الإمام جعفر الصادق بيقول في فتلك السنة يا جابر فيها اختلاف كثير من كل ناحية أو من كل أرض من ناحية المغرب، فأول أرض تخرج هي الشام. طيب شو دخل الشام ببلاد المغرب؟ يعني هي دمشق جزء من بلاد الشام، يعني هي بالنهاية المقصودة بالمغرب. يعني مثلا في حديث ثاني كمان عن النار الحاشرة فتحشرهم إلى المغرب برواية، وبرواية ثانية فنحى بيده ونحى بيده نحو الشام. يعني شو دخل الشام بالمغرب؟ في رواية بتقول المغرب، في رواية بتقول الشام. فهي هاي الفكرة. أسلم أهل الشام وأسعد أجنادها بالرايات الصفر أهل دمشق، وأشقى أهل الشام وأجنادها أهل حمص. دخول الرايات الصفر على ضواحي حمص تحديدا القصير والقلمون كان بغرض حماية عمقهم الاستراتيجي، كون هالمنطقتين مناطق نفوذ على خطوط تهريب. بينما دخول على معركة الغوطة كان لحماية أهل الشام أو أهل دمشق تحديدا من الجماعات المسيطرة على الغوطة. فهذا مصداق الحديث أنه كون أهل الشام أهل دمشق تحديدا من بين يعني من بين الشام عموما كانوا هن أسعد الناس بدخول الرايات الصفر، بينما أهل حمص كانوا أشقاها. إذا رأيتم الرايات السود فالزموا الأرض ولا تحركوا أيديكم ولا أرجلكم، ثم يظهر قوم ضعفاء لا يؤبه لهم قلوبهم كزبر الحديد، هم أصحاب الدولة لا يفون بعهد ولا ميثاق، يدعون إلى الحق وليسوا من أهله، أسماؤهم الكنى ونسبتهم القرى، وشعورهم مرخاة كشعور النساء، حتى يختلفوا فيما بينهم ثم يؤتي الله الحق من يشاء. هذا الحديث أثار موجة جدل
كبير جدا بسبب كونه ضعيف، وبسبب توافقه مع الواقع في وصف جماعة داعش. طبعا وصف جدا دقيق. يعني أول شيء هن يدعون إلى الحق وليسوا من أهله. يعني هن جماعة بيدعوا إنه عم يدعوا للدين والأمور هاي يعني، ولكن هن أبعد الناس عن حقيقة الدين. هاي من ناحية. من ناحية تانية هم أصحاب الدولة. طبعا شعورهم مرخاة كشعور النساء. أسماؤهم الكنى ونسبتهم القرى. شو يعني أسماؤهم الكنى ونسبتهم القرى؟ يعني بيجي واحد مثل آه، واحد مثل أبو مصعب الزرقاوي. يعني هو من قبل داعش، ولكن من نفس الخط ونفس التوجه. أبو مصعب الزرقاوي اسمه الحقيقي أحمد الخلايلي. اسم طبيعي جدا يعني مثل اسم أي حدا بالدنيا، ولكن استخدامهم لهالأسلوب أنه بدال الاسم الأول بيستخدموا الكنية اللي هي أبو فلان، وبدال اسم العيلة بينسبوا نفسهم إلى البلد اللي هن جايين منها. مثل الزرقاء بهالحالة، يعني الزرقاء بالأردن. آه، هي أسمائهم الكنى ونسبتهم القرآني بيستخدموا هالأسلوب طبعا للتمويه عن أسمائهم الحقيقية، بالإضافة لإعطاء الطابع يعني للعصور السابقة. يعني ما هي الأسماء الحديثة اللي مستخدمة اليوم. فهذا الوصف الدقيق برغم كون الرواية ضعيفة السند أثارت جدل. لا تزال الرايات السود ظاهرة على من ناوأهم حتى تدخل الترك من باب أرمينيا. إذا منلاحظ دخول روسيا على الحرب بسوريا، كان بفترة كانت داعش مسيطرة فيها على تلت سوريا وعلى تلت العراق، وكان خطر يعد استراتيجي حتى على يعني خارج النطاق السوري والعراقي. أم، بالنسبة لرفضة الترك، الشعب التركي اليوم المعروف بتركيا هن من العرق اللي يسمى بالترك السلاجقة، وهو مو العرق التركي الوحيد. يعني في عدة أعراق تركية، من أهمها العرق التركي الكازاخي، اللي هن إذا بدنا نرجع بأصولهم عبر التاريخ حتى بعد لوراء أكثر، بيرجعوا لترك الخزر. آم، العرق الأبرز بروسيا اليوم هو العرق التركي الكازاخي. فدخول روسيا كان بفترة كانت داعش مسيطرة فيها بشكل كتير واسع، وبدأت روسيا الحرب بشكل ملفت جدا. كان في يعني نوع من رسالة عم توجهها لأمريكا. أطلقت صاروخين من النوع اللي يعني العابر للقارات من الشواطئ الشرقية إلى إلى أذربيجان ببحر قزوين، من بارجة روسية، بارجة بحرية يعني روسية. طلق الصاروخين من البارجة على أدلب. فكان يعني دخول ملفت جدا. إذا بنراجع تاريخيا المملكة الأرمنية كانت تمتد شرقا حتى شواطئ بحر قزوين فعليا. من المكان اللي أطلقت فيه الصواريخ الروسية كان يعني وصف فعلا الحديث دقيق دقة ما طبيعية. لا تزال الرايات السود ظاهرة على من نبأهم حتى تدخل الترك من بوابة أرمينيا. وفعليا بدأ انكفاء داعش في سوريا فعليا من لحظة دخول القوات الروسية يعني على الحرب بسوريا. إذا اختلف الرمحان بالشام لم تنجل إلا عن آية من آيات الله. قيل وما هي يا أمير المؤمنين؟ قال رجفة تكون بالشام يهلك فيها أكثر من 100,000 يجعلها الله رحمة للمؤمنين وعذابا على الكافرين. فإذا كان ذلك
فانظروا إلى أصحاب البراذين الشهب المحذوفة والرايات الصفر تقبل من المغرب حتى تحل بالشام، وذلك عند الجزع الأكبر والموت الأحمر. فإذا كان ذلك فانظروا خسف قرية من دمشق يقال لها حرست. فإذا كان ذلك خرج ابن آكلة الأكباد من الوادي اليابس حتى يستوي على منبر دمشق. فإذا كان ذلك فانتظروا خروج المهدي. يعني هذا الحديث عم يحكي عن أحداث فتنة الشام بالمجمل مراحلها الأبرز، يعني بداية ببداية الاقتتال العسكري، ثم دخول الرايات يعني اللي فصلت فيها الأحاديث السابقة بشكل يعني تفصيلي أكثر، مرورا بحصول خسف بإحدى ضواحي الشام اللي هي حرستها، وخروج السفياني أو ظهور شخصية السفياني. هي الشخصية رح نحكي فيها بتفاصيل أكثر لما نحكي عن الإمام المهدي. بالنسبة لموضوع خسف حرستا، هلأ الروايات الأخرى اللي رح نحكي فيها بعدين يعني بتربط بين الخسف وبين ظهور السفياني، وكأنه هذا الخسف هو نوع من الدلالة على ظهور السفياني، على يعني المتتبع للأحاديث والروايات بيعرف أنه هذا الشخص هو السفياني من جراء حدوث خسف حرستا، فبالتالي هو نوع من الإشارة. مثل ما قلت رح نشرح عن النداء السماوي وعن شخصية السفياني بتفاصيل أكثر لما نحكي بقضية الإمام المهدي، ولكن الحلقات الجاية رح تكون عن يأجوج ومأجوج، بس بنظرة كتير مختلفة عن ما هو شائع ومتعارف عليه عن يأجوج ومأجوج. انطرونا.